السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل طريقة الصوبيا بالبطاطس ورز حبة وحبة. عندي نص كيلو من الصوبيا، غسلاه كويس جدا، وهنزل بيه في الحلة بالشكل ده لحد ما تطلع المية بتاعتها. الصوبيا بتبك المية بتاعتها، وبعد كده هنبتدي ان احنا بعد ما تطلع المية بتاعتها نبتدي ان احنا نصفيها. وكان عندي كيلو من البطاطس مقطعاه مكعبات. دلوقتي ابتدت انها تطلع المية بتاعتها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. كنت جايبة الصوبيا صغيرة، لو عندي كبيرة تنفع او متوسطة برضو، بس انا كانت عندي الصوبيا اللي هي الصوبيا الصغيرة خالص. بعد كده هنزل ببصلاية مقطعاها زي ما انتوا شايفينها بالشكل ده، واحط عليها شوية من زيت الذرة، وهبتدي ان انا اقلب فيها تدبل بس معانا كده شوية، مش شرط انها تحمر يعني، يا دوب تدبل. وكان عندي 4 فصوص من الثوم، كنت دقاهم. دي الصوبيا بعد ما طلعت المية بتاعتها بالشكل اللي انتوا شايفينه هحطها في مصفى واصفيها لحد ما تنزل المية بتاعتها. بعد كده هنزل بالثوم بتاعنا على البصلاية، مجرد انها دبلت كده هنزل بالثوم وابتدي اقلب فيها تقليب كويس جدا. وكنت غاسله الطماطم بتاعتنا، شفشق كده طماطم كنت غاسله الطماطم ومصفياها. وهحط شويه فلفل اسود بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده الطماطم هتكون متصفيه ومجهزاها. هبتدي ان انا اقلب الثوم مع البصل بالشكل اللي انتوا شايفينه، والطماطم مجهزاها، مجرد بس تدبل معانا شويه كده هبتدي ان انا انزل بالطماطم. هننزل بالطماطم بتاعتنا الشفشق بتاعنا واسيبها تتسبك، مش هتتسبك قوي يعني، نص تسبيكه كده. بعد كده هنزل، عندي 3 كوبايات من الرز. حطيت زيت ذرة، وهنزل بشوية من الرز بتاعنا عشان هعمل رز حبة وحبة. الأكلة دي جميلة جدا وهتعجبكم إن شاء الله. هبتدي ان انا اقلب الرز بتاعنا بالشكل اللي انتوا شايفينه. دي الطماطم بعد ما اتسبكت نص تسبيكة، ما تسبكهاش قوي، ما تخليهاش تنشف. هنزل بالصوبيا بتاعتنا على الصلصة. والبطاطس كنت غاسلة البطاطس غسلاها ومقطعها مكعبات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهنزل بيها في الصلصة بتاعتنا مع الصوبيا. طبعا هياخدوا من بعض الاتنين، هيكتسبوا الطعم من بعض، البطاطس مع الصوبيا هياخدوا طعم، البطاطس هتاخد طعم الصوبيا، هتلاقيها مكتسبين الطعم من بعض، فهتعجبكم ان شاء الله. بعد كده هبتدي ان انا اقلب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، تقليب كويس جدا، واسيبها تاخد وتدي كده مع بعض كده وتستوي. اسيب البطاطس لحد ما تستوي. الرز لسه بعمل فيه برضو، لسه بسوي فيه، بحمر الرز بتاعنا. وكنت غاسله 3 كوبايات من الرز. بالنسبه للبطاطس والصوبيا حطيت قرن فلفل وعليها كمون، وهنسيبها برضو انها تستوي خالص. ده كله انا مجهزه برضو طواجن ان انا هحطها في الطواجن بتاعتي واحطها في الفرن تاخد وش، بس بعد ما تستوي. ده الرز ابتدى ان لونه يتغير معانا، ابتدى يحمر معانا. بعد كده هبتدي ان انا الرز بتاعنا مجرد بس كده يحمر شوية كمان، هنزل بالرز الابيض بتاعنا عشان يطلع رز حبة وحبة. الرز كان مغسول ومصفياه من المية بتاعته، وهنزل بيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ونقلب ونقلب تقليبة حلوة كده عشان المادة الدهنية تتخلل في الرز كله.
نفضل نقلب. بعد كده هنحط عقد المية بتاعنا 3 كوبايات رز، عليهم 3 كوبايات مية ومعلقة من الملح، ونقلب. رشة فلفل اسمر كده بقى عشان تديله ريحة وطعم كده حلو، ونغطي الحلة بتاعتنا. بالنسبة للصوبيا والبطاطس، الملح اخر حاجة، نحط معلقة ونص كده من الملح لحد ايه ما البطاطس والصوبيا استووا معانا بالشكل ده. اخر مرحلة تحطيها الملح. هي كده بعد ما اتعملت هبتدي احطها في طاجن عشان اديها وش في الفرن. احنا عارفين الطواجن دي بتدي طعم جميل، او بتدي للاكل طعم جميل. انا بحب الطريقة دي لان الطاجن بيفرق قوي في الطعم بصراحة. وده الشكل النهائي بتاع البطاطس، وده الشكل النهائي بتاع الرز الحبة وحبة. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك لقناة أكلة حلوة. وبألف هنا وشفا.